درسنا اليوم كيف تتكاثر الحيوانات. الأول، معاكم معلمتكم أبلة استقلال. رن الجرس، رن الجرس، رن الجرس، رن الجرس يا فرحتي، باللحظة هذه خطوتي، تبدأ وتعلم رجعتي، رن الجرس الأول دواء. رن الجرس، عام جديد يبتدي، فيه بسعادة نلتقي. رن الجرس، كل المحبة لصحبتي، ومعلمتنا الاحترام. رن الجرس. قيمتنا هي العمل التطوعي والتعاون. كيف تتكاثر الحيوانات؟ ما رأيك، هل يوجد خطأ في الصور؟ ما الخطأ في الصور؟ هناك فتاة اسمها لانا، كانت تريد معرفة كيف تتكاثر الحيوانات، فذهبت للناحية الخلفية ووجدت سحلية تجلس بجانب بيضها. عفوا أيتها السحلية، لماذا تجلسين بجانب بيضك؟ أنا أحمي بيوضي، بعد فترة سوف يفقس البيض وتخرج سحالي صغيرة. بعدها لانا دخلت إلى قفص الدجاج ووجدت البيض الدجاج يفقس. واو، أطفالك جميلون، أود اللعب معهم. So cute. إنهم صغار جدا، لا يستطيعون اللعب معك. لانا وجدت منزل القطة وبداخله هرات صغيرات. هرارك جميلة، هل أستطيع اللعب معهم؟ لا، أطفالي صغار جدا ويحتاجون إلى الحليب. لانا ذهبت إلى الإسطبل ووجدت مهرا صغيرا. أيها المهر الجميل، هل يمكنك أن تلعب معي؟ أنا ولدت لتو وأحتاج إلى البقاء بجانب أمي. وجلست لانا وحيدة تحت الشجرة. هناك طريقتين لتكاثر الحيوانات، بعض الحيوانات تلد وبعض الحيوانات يبيض. لا أستطيع الانتظار حتى تكبر صغار هذه الحيوانات لأستطيع اللعب معهم. بعد مشاهدتك لقصة لانا، هل يمكنك أن تصنف الحيوانات إلى مجموعتين؟ صحيح، ممكن أن نصنفها حيوانات تلد وحيوانات تبيض.
بعض الحيوانات التي تلد تعيش على اليابسة، والبعض الآخر يعيش في الماء مثل الحوت والدلفين، وبعضها يطير مثل الخفاش. هذه حيوانات تلد. لنتعرف على الحيوانات التي تلد. الأسد. الدلفين من الحيوانات التي تلد وتعيش في الماء. الدب. الحوت من الحيوانات التي تلد وتعيش في الماء. الخفاش من الحيوانات التي تطير وتلد أيضاً. إذا لاحظنا أن الحوت والدلفين حيوانات مائية ولا يطلق عليها كلمة أسماك. تعلمنا أن تختلف الحيوانات في طريقة تكاثرها، فبعضها يلد. أي الحيوانات التالية يغطي جسمه شعر ويلد؟ الغزال. أحسنت يا شاطر. صح أم خطأ؟ الدب يتكاثر بالولادة؟ صحيحة. أحسنت يا شاطر. أي الحيوانات التالية يعيش في الماء ويلد؟ الحوت. أحسنت يا شاطر. صح أم خطأ؟ البغبغاء يلد ويغطي جسمه الريش. هل البغبغاء يلد؟
خطأ، لأن البغبغاء يبيض. صح أم خطأ؟ الدولفين يلد ويعيش في الماء. صحيحة، الدولفين يلد ويعيش في الماء. أبتي أقوى الحيوانات، ملك في كل الغابات، وزئيره يحكي حكايات، أنا شبل ابن الأسد. أبتي صياد ماهر، دوما يقفز ويثابر، مخطط شكله باهر، أنا فرز ابن النمر. هذا أبتي له خرطوم، يقلع أشجارا وغصون، ما أثقله حين يقوم، أنا دغفل ابن الفيل. أبتي هو ضخم بالشكل، دوما يأكل عسل النحل، يسكن بالجبل والسهل، أنا ديسم ابن الدب. أبتي محبوب ورشيق، له قرنان ويبدو أنيق، أصله معروف وعريق، أنا شادن ابن الغزال. أبتي مفترس مكار، بذكائه لفت الأنظار، يتجول ليلا ونهار، أنا جرو ابن الذئب. في الغابة بيت يجمعنا، نحن الأبطال والكل فيها يعرفنا، وبدون جدال لكن صغارا ما زلنا، ولدينا سؤال، من منكم يعرف أسماءنا؟ نحن الأبطال. أين هي أمي؟ نحن حيوانات تتكاثر بالولادة، ويغطي أجسامنا الشعر ونأكل العشب. ساعدوا الصغير، أين هي أمه؟
أين هي أمي؟ نحن حيوانات تتكاثر بالبيض ويغطي أجسامنا الريش ونطير. أين هي أمي؟ نحن حيوانات تتكاثر بالولادة ويغطي أجسامنا الشعر ونأكل العشب. أين هو والدي؟ نحن حيوانات تتكاثر بالولادة ويغطي أجسامنا الشعر ونأكل اللحم. افتح كتاب التلميذ صفحة 52 واكمل معي حل الكتاب. النشاط الأول: صنف الحيوانات بحسب طريقة تكاثرها. استخدم الصور في الأعلى. ضع صور الحيوانات التي تلد.
اكتب المصطلحات العلمية. تلد، تلد، تلد. ماذا تعلمنا؟ تختلف الحيوانات في طريقة تكاثرها، فبعضها يلد. هيا نبدأ مسابقة مع ماريو. Let's go! حيوان من حيوانات الآكلة للأعشاب ويتكاثر بالولادة. الخروف. أحسنت، آكل للأعشاب ويتكاثر في الولادة. حيوان من الحيوانات الآكلة للحوم ويتكاثر بالولادة. أحسنت، الأسد يأكل اللحوم ويتكاثر بالولادة. بطل. حيوان يعيش في الماء ويتكاثر بالولادة. أحسنت يا شاطر، الدولفين يعيش في الماء ويتكاثر بالولادة.
حيوان من حيوانات الآكلة للأعشاب ويتكاثر بالولادة. أحسنت، الحمار الوحشي يأكل الأعشاب ويتكاثر بالولادة. بطل. لا تنسى عزيزي الطالب أن تحل واجب العلوم. أشكركم يا أبطالي على مشاركتكم وتفاعلكم معي. سوف نلتقي في الحصة القادمة بإذن الله.